اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا صباح الهنا، صباح السعاده، صباحكم جميل وزي العسل. زي ما انت شايفه معايا، احنا هنعمل النهارده الرز اللي في الفرن او الرز المعمر. عملت ايه؟ غسلت المعيار او الشويه اللي احنا هنحطهم في الصينيه او في الطاجن. بعد كده المعيار بتاعه لما تغسليه بيكون وسط الصينيه او وسط الطاجن. بعد كده بتحطي الملح بقى وتقلبيه كده. ودي هنا عندي حليب، الحليب ده مثلج، مش شرط يا جماعه ان انت تغلي اللبن او الحليب وبعد كده تحطيه على الرز عادي خالص. انا كمان لما احطه بالطريقه ديت هسيبه حوالي نص ساعه، لما اخلص اللي في ايدي حاجه تانية في ايدي هخلصها وبعد كده احطه في الفرن عادي وهيبقى زي الفل وزي العسل. وزي ما انت شايفه معايا لازم اللبن او الحليب يكون مغطي الرز عشان ياخد معاك، تاخد النتيجة اللي انت هتشوفها في الفيديو. بجد والله انا هنا هزود حليب او لبن، يا جماعة احنا بنقول عليه لبن، ناس كتير بتقول حليب. بعد كده انا هكلمكم بالمعمية بتاعتي انا. اللبن بقى بتاعنا هزود بقى كده لحد ما يداري الرز. بعد كده بتجيبي الميه بقى وتزوديه بالطريقه دي. احنا لسه هنزود اكتر في لما ينحط في الفرن، هزود حاجه بسيطه كده. بعد كده بقى زي ما انت شايفه معايا هنحطه في الفرن على طول عادي خالص. وتولحته ان انت بتحمي الفرن كويس جدا من فوق ومن تحت. زي ما انت شايفه معايا النار طالعه في الوسط اهي. وبعد كده بتسندي بقى الطواجن او الصواني بتاعتك لو هو الهرسه او المكان في الفرن مش مظبوط او الصينيه عن نفسها مش مظبوطه، فانت بتظبطي الدنيا باي حاجه كده وتسنديه. بعد كده لما بيغلي ويحمر وشه بتقفلي من فوق وبتخليكي من تحت لما بيغلي. طبعا لو سبتي النار عالية هيفور بقى كده او هينزل من الجوانب، فانت بتوطي علشان ايه؟ ياخد ويدي مع نفسه كده، مع ياخد ويدي بشكل ودي كده. بعد كده بتجيبي بقى بتغرزي كده الصينية او الرز بتاعك كده. وبعد كده بتجيبي المادة الدهنية ايا كان بقى، سمنة، زيت، بس ارجح لك ان انت لازم تحطي شوية زيت على السمنة او قشطة او اي حاجة. وبعد كده بتغرزي برضو الطاجن بالطريقة ديت او البرام. وصينية برضو تانية هنعملها بنفس الطريقة. وطبعا الفرن بسيط جدا متولع من تحت كده. وبعد كده جبت الصينية اهيت خلاص، بنغرسها كده 1 2 3 وبنحط بقى علشان السمنة تنزل لتحت. وبعد كده يا جماعة بتقدميه، يعني بتسيبيه 10 دقايق ربع ساعة على حسب انت عايزة تسيبيه قد ايه. وبعد كده بتطلعيه وبتقدميه مع الاكلات اللي انت عاملاها. يا رب النهاردة الفيديو عجبكم، ما تنسنيش في اللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسنيش في الدعاء، وقولي انت بتتابعيني منين وتشرفيني في اي بلد، بتشرفيني ان شاء الله. وتابعيني، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.